أهلا بكم. قلنا إن محمد علي الذي يمثل الحداثة والتحديث هو الذي أسقط الدولة السعودية الأولى 1818، معطيا حقيقة جديدة في العلاقات بين ما يعرف بالسعودية ومصر، وأن قيام السعودية واستمرارها مرتبط برضا مصر عنها. فالدولة السعودية الأولى حين استولت على الحجاز دخلت في نزاع مع مصر، لأن الحجاز يعتبر عمق حضاري يتبع مصر، مجال حيوي لمصر، حتى مع تبعية الحجاز اسميا للدولة العثمانية في ذلك الوقت، لكنه كان فعليا تحت النفوذ المصري. من هنا الدولة السعودية حين توسعت وأخذت الحجاز فأدخلت نفسها في صراع مع مصر وخسرت وجودها كله سنة 1818. أعيد قيام الدولة السعودية الثانية في خلال القرن ال19 وسقطت لأن مصر أيضا لم تهتم بها. ثم استطاع حفيد لآخر أمير سعودي اللي هو عبد العزيز بن عبد الرحمن آل الفيصل، شاب هرب من الكويت حيث تعيش أسرته في المنفى، وبدأ يعيد إقامة الدولة السعودية اللي هي الدولة السعودية الموجودة الآن وتسمى الدولة السعودية الثالثة من 1902. وعاونه في قيام هذه الدولة الإخوان النجديين. الإخوان النجديين هو عبارة عن شباب كان طبقا لعادات النجديين يحترفوا الإغارات واحترفوا السلب والنهب إلى آخره، فقام عبد العزيز آل سعود بتجميعهم في معسكرات سماها معسكرات الهجر، ويعني يعلمهم كتب ابن عبد الوهاب وابن تيمية إلى آخره، وينشئهم على الوهابية وعلى القتال، فأصبحوا يعني مقاتلين أشداء وسفاحين من الدرجات الأولى، وهم الذين يعني مدوا ملك عبد العزيز آل سعود إلى الإحساء أو معروف الآن بالمنطقة الشرقية التي فيها البترول، وكان ولا يزال الملاك الحقيقون لهم الشيعة في هذه المناطق، ومدوا ملك ابن سعود في شرقا وغربا واستولوا على الحجاز، وكانت شهرتهم في القتل وإقامة المذابح يعني تسبقهم، وقد أقاموا مذبحة الطائف واستولوا على الحجاز سنة 1924 1925. وضج العالم وقتها من سفكهم للدماء وقتلهم للنساء والصبيان والمدنيين. واقترن هذا بأنهم كانوا مشاكسين حتى مع عبد العزيز آل سعود نفسه، فكانوا يعترضون عليه وكان يشعرونه بالحرج، يخرجون عن سلطته إلى آخره. ومن هنا فكر عبد العزيز آل سعود في تحجيمهم بعد أن فتحوا له الحجاز، فحاصر زعيمهم فيصل الدويش وضيضان بن حثيلين وابن سلطان بن بجاد إلى آخره، وحاول أن يقلم أظفارهم. بل أكثر من هذا بقى أنه حاول أن يخلق إخوانا جددا خارج الجزيرة العربية. من هنا كان تفكيره في خلق تنظيم الإخوان في مصر. في حقيقة الأمر أن الاستيلاء على الحجاز فتح على عبد العزيز فرصة أن يلتقي في موسم الحج بزعماء المسلمين من الهند ومن مصر، وهو أيقن أنه لا يمكن لدولته الوليدة أن تستمر إلا بوجود مصر إلى جانبها، ليس فقط لأن مصر هي التي أسقطت الدولة السعودية الأولى، ولكن لأن مصر هي العمق الذي يحتاج إليه، لأنه حين أضاف الحجاز إلى عباءته فالحجاز مليء بالصوفية والصوفية ضده. حين أضاف المنطقة الشرقية شيعة. حين استولى على الحجاز وطرد الشريف حسين، أولاد الشريف حسين في ذلك الوقت أصبحوا حكاما على الشام والأردن العراق وسوريا إلى آخره. ثم هناك الشيعة في إيران، وجد نفسه محصورا لم يجد أمامه من عمق إلا مصر، ومصر هي الأساس بالنسبة له، فكان لابد له أن يحول مصر من تدينها الصوفي
إلى تدينها إلى تدين سني وهابي. وقام له بهذه المهمة الشيخ رشيد رضا الذي كان من قبل تلميذا للإمام محمد عبده، ثم خرج عن منهجه بعد أن مات الإمام محمد عبده 1905، وتحالف الشيخ رشيد رضا مع ابن سعود أو عبد العزيز آل سعود، وعن طريقه تحولت الجمعية الشرعية بزعامة الشيخ السبكي من جمعية شرعية صوفية بحتة إلى جمعية وهابية متطرفة. ثم في 1927 أنشأ الشيخ حامد الفقي برضو جمعية أنصار السنة، ثم أنشئت جمعية الشبان المسلمين في نفس العام تقريبا. كلها جمعيات دعوية تنشر الوهابية. ثم جدت الحاجة إلى إنشاء جمعية حركية سياسية تريد تحويل نظام الحكم في مصر إلى نظام وهابي مساند للسعودية، فاختير حسن البنا من ضمن الشبان المسلمين، وأسندت إليه عن طريق الشيخ رشيد رضا إقامة الإخوان المسلمين سنة 1928. فالإخوان هنا بقى نقسم الوهابية في مصر إلى قسمين: قسم دعوي اللي هو أنصار السنة، اللي هو الشبان المسلمين، اللي هو الجمعية الشرعية وما قد يتفرع وما قد تفرع عنها. ثم قسم حركي سياسي له أجندة سياسية تريد القفز على الحكم، وهي الإخوان المسلمين. ثم ما تفرع عنها بعد ذلك من حركات إرهابية زي الجماعة الإسلامية وزي الجهاد إلى آخره. نتوقف مع حسن البنا من 1928 إلى 1948 يعني في حدود 20 سنة في مقتله. يعني في 20 سنة حقق ما يشبه المعجزات، لأن الجو كان ليبراليا في ذلك الوقت ويسمح له بالتحرك. أولا أنشأ 50,000 شعبة في خلال 20 سنة غطت العمران المصري. ثانيا أنشأ التنظيم الدولي للإخوان المسلمين في خارج مصر. ثالثا أنشأ الجيش السري أو يعني الذي تخصص في القتل والاغتيال، ثم إذا قتلوا أحدا وظهرت جريمة واتهم الإخوان يقول حسن البنا ليسوا إخوانا وليسوا مسلمين. ثم أقام ثورة في اليمن 1949 إلى ثورة المساق، وقتل حاكمها الإمام يحيى في ذلك الوقت. من هنا تنبهت له الدولة المصرية أو النظام الحكم في مصر، وعرفوا خطورة هذا الرجل، خاصة بقى تبين بقى قتل النقراشي وقتل ماهر وقتل خزندار إلى آخره، فانتهى بالاغتيال. ولكن الحركة ظلت موجودة، وظهر فيما بعد أنها اخترقت الجيش وتحالفت مع الضباط الأحرار، وشاركت كانت هي الظهير الشعبي لانقلاب يوليو 1952، وتحالفوا مع عبد الناصر. ثم اختلف عبد الناصر معهم وعصف بهم، فتفرقوا بددا، وعاد معظمهم إلى موطنهم الروحي إلى الجزيرة العربية في عهد الملك سعود. نلتقي بكم بعد الفاصل.